بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة إن شاء الله أنا هتكلم معاكم عن مجفف الغسالة توشيبا. ماشي، أنا عملت لكم بيها فيديو قبل كده وشرحت لكم توشيبا، وكتير مننا عارفينها. توشيبا اللي هي محاضين، هي غسالة زي أي غسالة محاضين، بس الصراحة لا، توشيبا يعني أنا عن نفسي أفضل توشيبا عن أي غسالة تانية يعني. الغسالة توشيبا فيها ميزة أنا عارفاها وقلتها لكم قبل كده في الفيديو قبل كده، وفي ناس دخلت تسألني، فأنا النهاردة هصور لكم الحاجة اللي في المجفف بتاع توشيبا، ومش هتكلم في الغسالة خالص، فاهميني؟ الغسالة توشيبا محاضين دي 10 كيلو. الحاجة اللي فيها اللي هي لو اتحشرت منك اي هدوم، هنا مثلا اما تيجي مثلا تحطي غسيل في المجفف وما بتحطيش اللي هو الغطا البلاستيك ده، انا من الناس اللي بكسل احطه الصراحة. فممكن مثلا فردة شراب، يعني اي هدوم داخلية صغيرة كده بتروح ايه محشورة في الحتة دي، صح ولا مش صح؟ كلنا بيحصل معانا كده، صح؟ ازاي بقى تطلعي الحاجة دي من غير ما تجيب الراجل بقى يفكلك ويفتحلك، او انتي تضطري تعوجيها. انا كان عندي غسالة قبل كده الصراحة، وما كانش فيها الحتة دي، كنت بفضل اعوج اتني في الحلة بتاعتها كده، وادخل ايدي وايدي تزينة عشان اعرف اطلع الحاجة المحشورة. بس الصراحة ما جبت توشيبا، يعني الصراحة توشيبا حلوة في كل حاجة، أنا بعشق توشيبا الصراحة. المهم، فالغسالة توشيبا فيها الميزة دي بقى إيه؟ إن هي بصوا، استنى ثانية واحدة، في هنا بصوا شايفين ده؟ هنا ده مسمار، مكان مسمار، والصراحة أنا فكاه يعني، فاهميني؟ بس هجيب حاجة أشد بيها دي. بصوا انتوا ايه بعمل ايه؟ انا كده كده شايله المسمار يعني، بس ايه، بفتح لكم الحته دي. انتي بتفتحيها بتشيليها بايه؟ بمفك اهي، ماشي اهي، غطا كده، وهنا مكان مسمار اهو، مكان انا شايلاه، انا فكاه المسمار وشايلاه. المسمار ده هو اللي بيبقى رابط الحته الفوقانيه دي، هو ده بس المسمار اللي بتفكيه، وبعد كده بتروحي شايله تروحي شايله. بصوا معايا، هحاول اوريها لكم، هي سهله على كده بس انا مش عارفه ايه على عدد. بصوا شايفين اهي، ادي الغطا اتشال كله اهو، شايفين اهو، شيله سهل جدا على فكره، فاهميني؟ اهو مفيش اسهل من كده. وعندك كده بصوا، ادي الغساله اهي، شايفين؟ بصوا بعد ما شلنا الغطا اهو، بصي ممكن تحت اهو تدخلي ايدك بسهوله وتطلعي الحاجه اللي محشوره. بصوا اهو، شايفين ده مكان الخرطوم اهو، ماشي اهو، شايفين اهو. بتطلعي انت بقى الحاجه اللي اتحشرت منك، سهله جدا جدا، وهنرجعها برضو مع بعض وهوريكم. بصوا دي بتاعت اللي بيخش منها الميه، دي متوصله بالميه مني. بصوا شايفين تركيبها، هوريكم تركيبها سهل جدا زي فكها، ما هو سهل جدا، هي مشكلتكم هتبقى في المسمار. ماشي، بصوا هنا في بصوا هنا في الحته دي اهي، هنا اهو، دي بتدخليها هنا فيها ليها مكان هنا اهو، بتظبطيها، بس انت ما بتدوسيش ولا حاجه، بتظبطيها. بصوا اهي اهي، يا دوب بس بتحاولي. انا مش عارفه عشان انا ماسكه الموبايل بايدي، انا كنت مثبته الموبايل اهي، بس اهي، ولا اي حاجه خالص، وما تدوسيش، هي دوب انت بس بتظبطي وتروحي مركباها وتروحي ظابطه اهي، بس تروحي ظابطه بقى اهي من هنا اهو، بس ركبت، ولا اي حاجه خالص. شايفين ازاي سهله؟ بدل ما تجيبي بقى واحد
يفتح لك بقى ايه فتحة ونصبة في الغسالة اهي، ولا اي حاجة خالص، مفيش اسهل من كده. وممكن تفكي برضو زي ما قلت لكم، تفكي المسمار ايه وتشيليه خالص، ما تركبهوش. يا اما لو عايزه انت تركبيه بقى وتسيبيه وكل ما تعوزي تفكيه، بس احسن حاجه يعني شيليه احسن، يعني فاهميني. فزي ما قلت لكم بصوا، فكرتها سهله جدا جدا وحاجه جميله، وميزه في غسالات توشيبا. بس الصراحه هي توشيبا بسم الله ما شاء الله ميزاتها كتير جدا جدا يعني، في اي حاجه مش في غساله بس، فاهميني. وفي حاجه تانية برضو هوريها لكم. بصوا بقى الحاجه التانية هي ايه، دي اللي هي بتبقى محطوطه في الغسالة نفسها، عشان بيدخل فيها اي ايه، اي ورق او اي حاجة بتبقى في الغسيل، اي حاجات اللي هي الحاجات اللي مثلا فتل مش عارف ايه كده بتبقى في الغسيل بتدخل فيها. دي برضو ممكن بصي اما تتوسخ عندك دي الشبكة بتاعتها انت بتغيريها. بصوا اهي، بتروحي انت مغيرة القماشة دي او تفكيها وتغسليها انت اهي. بس هي تتغير يعني، ومش لازم تخيطي على فكرة، ممكن تجيبي حتة وتروحي ايه، اي طرحة قديمة عندك، فاهماني. وبتروحي مركباها تركيبها زي ما بقول لكم سهل جدا برضو اهي. انتي بتروحي مركباها اهو كده اهو، ماشي اهي. فكرتها تركيبها سهل جدا. توشيبا الصراحة بتعمل حاجات حلوة بجد، عندها الصراحة انا بعشق توشيبا، بس برضو مش في كل حاجة على فكرة، يعني عندهم الخلاط بتاعهم ما عجبنيش، يعني جبت الخلاط بتاعهم وبعد كده لا. هبصوا شايفين بعد ما ركبتها اهي، بتروحي مركبه بقى الحته ده اهي، بتروحي دايس عليها كده ركبت اهي اهي، بس كده ركبت اهي، وشايله الحته دي اهي بس، وتروحي مركباها في الغسالة اهي. زي ما بقول لك، يا اما انت تغيريها يا اما تفكيها وتغسليها. دي برضو ميزه من ميزات غسالة توشيبا. يا رب اكون فدتكم. وبجد يعني دي حاجة حلوة برضو جميلة في غسالة توشيبا. يا رب اكون فدتكم، وبالله عليكم ما تنسونيش في اللايك وفي الاشتراك. متشكرة لكم جدا جدا جدا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.